السلام عليكم يا شباب. معانا النهارده حاجه جديده قوي. معانا دايره صب مكبر صوت. دي دايره الباور بتاعته، الباور والجزء بتاع الصوت. ومعانا القطعه التانية اللي هي الاشاره زي ما انتم شايفين حضراتكم متدمره. اثار ميه جامده جدا وفي اي سي هنا مش موجود، اي سي من ضمن ايسات المكبره متدمره. والقطعه دي كانت في صب تاني سليمه، صب صغير يعني. هنعدلها على الصب ده. انا كنت لحمت فيها سلكين كده، كنت بجرب حاجة ليا يعني. هطلعها خالص. الجزء بتاع التحكم ده مش هحتاجه خالص، هرميه. دي كانت بتاعت صب صغير، سماعة حجمها صغير، كانت موجودة في صب مربع كده، وكان دايرة الصوت بتاعته صغيرة جدا وكانت تالفة تماما برضو. ودوت دايرة التحكم بتاعته بدايرة الكارت كلها كانت تالفة. فهنحاول نجمع حاجة جديدة، نحاول نوفق دي القطعة دي على الجهاز ده. أي قطعة قراءة لكارت الميموري بيبقى فيها طرفين للكهرباء دخول، وثلاث أطراف خروج للصوت. تمام. دخول الباور بتاعها بيبقى 5 فولت. 5 فولت لو موجود الاي سي اللي قدام حضراتكم ده اللي هو 7805، يبقى انت من هنا هتدخل 12 فولت. مش موجود يبقى طبيعي ان انت تدخل 5 فولت فقط لا غير. خروج الصوت ده بتوصله على اي خارج اشارة داخل البوردة دي. البوردة دي هجرب عليها كده سماعة واسمعكم صوتها. هي لها خارج تاني غير الخارج الاساسي في البوردة، لان هي بتخرج لسماعتين. هنوصل الكهرباء كده ونشوف هل بتخرج اشارة ولا لا. بسم الله. ده الجزء اللي كان بيخرج اشارة للجزء القديم اللي هو بتاع التحكم ده عليه 12 فولت، وعليه ارضي، وعليه موجود عليه 5 فولت اهو يا شباب، مكتوبين على البوردة. والجزء التاني اللي جنبه ده خارج 90% الاشارة. بتعرفه ازاي؟ بتيجي في اي مكان في البوردة تعمل تلامس كده، بتسمع زنة. نفس الزنة اللي حضراتكم سامعينها دي اسمها زنة الاشارة. حضرتك بتعمل ايه؟ بتاخد اطراف خروج الصوت من الكارت الصغير اللي هما الطرف الابيض والاحمر، بتدمجهم في بعض وبتوصلهم على اي طرف يخرج معاك اشاره هنا اهو زي كده. ده بيخرج معايا اشاره اهو، بلحمه عليه. طبعا وانت بتلحم مفيش تلامس يحصل معاك عشان ما تخسرش البورده خالص. الطرف التاني اللي فاضل معاك هتلاقيه طرف شيلد كده، ده طرف الارضي. ده الجي ان دي، بتلحمه في اي منطقه جي ان دي موجوده في البورده، اي مكان. على سبيل المثال المكان اللي قدامي ده الجي ان دي. طبعا طرف الجي ان دي ده هتلاقيه محيط بالبورده، يا اما تقلب البورده من ناحيه تانية وتشوف اي منطقه مكتوب عليها جي ان دي، تبقى انت عارف انها دي الارضي. تيجي بقى للطرف الكهرباء بقى.
طبيعة الحال السلكين دول هتلاقي فيهم موجب وسالب. السالب توصله في الجي ان دي برضو. تعرف ازاي الموجب والسالب هنا؟ لو انت مكنتش عارف من الاول يعني، هتلاقيه طرف دايما موجود في النص، وهتلاقيه برضو محيط. شايفين المنطقة الخضراء الكبيرة دي؟ الأماكن الكبيرة دي كلها أرضي. تقلب اللوحة الناحية التانية، تمشي ورا خط الاي سي اللي هو 7805. ده الخروج بتاعه، ده الدخول. الدخول يعني هنا بيدخل 12 فولت. الدخول ده واخد على المقاومة الكبيرة دي مقاومة فيوزية عادية. تمام. واصلة لغاية فين؟ واصلة لغاية هنا. الطرف بتاعها ماشي مع طرف السلك اللي بره ده. توصل له هنا تعرف ان ده الجي ان دي اهو. تمام. عذرا يا شباب، ده طرف الكهرباء، اسف، طرف الكهرباء اللي هو الموجب اهو. ده اللي هو واصل على طرف المقاومة اللي داخلة بعدها على الاي سي. هتسيبه وتاخد التاني اللي هو الجي ان دي، وتوصله في اي منطقة جي ان دي في البوردة. وانا على سبيل المثال انا هوصله على الجي ان دي الاولاني اللي انا وصلت له. كده بقى معانا ان احنا نوصل طرف ال 12 فولت. قلنا ليه 12؟ لان ال 12 ده هيدخل على الريجريتور ده يتحول ل5. لو انا عايز الغي الريجريتور، البوردة اوريدي انا قريت في الاول هنا في 5 فولت مكتوبين على البوردة. مش عارف حضراتكم هتظهر في الصورة ولا لا. في 5 فولت اهو، في 12 فولت. ده تالت بينا 12 جي ان دي ودي 5. ممكن نوصل على 12 مباشرة اللي قدام حضراتكم ده موجب 12 غير سالب 12 اللي هو تالت بينا. قبل ما نوصل لازم نقيس طبعا هل هي 12 ولا لا. نجيب لافوميتر ونظبطه على 20، وادي طرف الجي ان دي، وادي الطرف نمرة 3. كده ادانا 1، كده معناها ان الفولت ده مش 12، ده عالي عن 12. ده واصل لحدود 50، عالي جدا. نيجي على ال5 اللي جنبه. تمام. نفس الشيء، لان هنا كان في كوبري معمول، لان كان في ريجريتور هنا وغالبا ده متشال يعني. هنشيل الكوبري ده. ونيجي على الطرف اللي كان مكتوب عليه 12، نرجع له تاني. كده كده الريجريتور اللي موجود داخل اللوحة الصغيرة اللي قدامنا دي هيحول اي فولت هيخليه 5. توصل عليه مباشرة. ودي دلوقتي عايزين نعرف هل الباور فعلا دخل هنا ولا لا. نجيب بريدر بيقرا الكارت، ويكون في ليد بينور عشان نتأكد. ما اشتغلتش معانا، اكيد في مشكلة تانية. نبتدي نراجع جي ان دي تاني. الطرف ده جي ان دي اداني 49 فولت. الجهاز ده بيخرج فولتات عالية بخلاف اللي موجودة على البورد بشكل غير طبيعي يعني. نفس الباور ونشغله تاني. انا بلعب بايدي كده عادي جدا، لان الفولتات اللي داخله هنا ما تكهربش، كلها متتخطاش 50. تمام. واغلبها قرايات مش سليمه يعني.
نراجع الفولت تاني على الريجوليتور. الريجوليتور يبقى ليه طرف معدني كده من ورا، ده دايما الارضي، وده الخروج. خروج 2.2 ضعيف جدا، والدخول 48. كده معناها ان في عندنا هنا مكثف مش ظابط معانا الفولت، اللي هو هنا المكثف ده. نبص عليه كده، ده مش موجود اصلا، يعني اتشال قبل كده. الدوائر دي اللي زي كده يا شباب، الترانسفورمر بتاعها عبارة عن 2 ترانسفورمر. واحد بيخرج 3 اطراف، كل طرف منهم 22، والطرف التاني بيخرج، تلاقيه لوحده كده 2 لون بعض وجنب بعض، ده بيخرج 12 فولت. هو مكتوب على اللي هنا 10، بس توفي بالغرض، لما يتحط له مكثفات بيوصل لغاية 12 فولت. اهو اللي قدام حضراتكم ده موجود على البنة دي والبنة دي، شايفين بيعمل شرز كده، معناها ان هو فيه فولت. البنتين دول واحد فيهم داخل على موحد التيار، والتاني داخل على المكثف مباشرة. عندي احساس ان في تعديلة قبل كده حصلت في الجهاز ده غلط. الفيشة مقلوبة بتاعت دخول الفولتيات. بصوا اول ما عدلتها حصل اضاءة معانا في الكارت. نبتدي كده نجرب الكارت معانا. بصوا نجرب تاني يا جماعة. طبعا احنا بنعمل تيست بس مش بسمعكم اغاني، يعني ممكن نسمع لحد امتى، ممكن نسمع لحد امتى عادي. كده الجهاز تمام وكده عدلنا الدايرة بقطعتين، قطعة بتاعت صب صغير، والقطعة التانية عبارة عن صب كبير. وده درسنا النهاردة يا شباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.